أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم يشرك به تؤمنوا فالحكم لله وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. سبحان الله سبحان الله. فالحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره من يشاء من عباده لينذر يوم الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان
الضجعا رأيت الذي ينهى رأيت الذي ينهى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن